خلود حليمي، ملاكمة بالمنتخب الوطني التونسي العزيز الغالي. بديت الملاكمة معناها في المنتخب، بشرت المنتخب 2012. بديت الرحلة نتاعي من معناها بديت الحلم نتاعي plutôt من 2012 في بطوله العالم الصين، وقتها ترشحي الالعاب الاولمبيه، ما حالفنيش وقتها الحظ. من وقتها بديت نسعى الاولمبيك باش انا معناها نمشي. الحمد لله ترشحت 2020 طوكيو، وما معناها ما حالفنيش الحظ، ما عملتش بوديوم في طوكيو. الحلم نتاعي ان شاء الله 2024 اللي نخدم عليها تو، ان شاء الله ربي يسهل. من 2020 في صارت لي المظلمة التحكيميه في طوكيو، ماكش خسرت توجعك، فهمت ولا؟ قررت اني باش نبعد وباش نبطل ال boxe وباش نتولها بحياتي معناها الشخصية العائليه. نشوف لك ال drapeau نتاع تونس هكا يدغدغ فيا في الصاله نتاع فرنسا، علاش خلود ما ترجعش؟ ونمشي نقضي في ال magasin غادي في مارسي وكل شيء، نشوف qualification ونشوف باريس وهكا نبدا هزه ولدي وهي حسرة يا كان هكا ولا راني معناها توا في باريس وخسارة. tout d'un coup جتني الحلمة معناها، فهمت؟ ان شاء الله بقدره الله باش نفرح تونس، باش نعمل ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يا ربي نعمل بوديوم، خاطر بقدره الله خليها معناها خليها charge لداخل، خاطر كي باش تخرج خليها مشارج لداخل، ان شاء الله بوديوم ان شاء الله. باش نرفعوا الراية الوطنية في باريس، خلود الحليمي تبعونا.